السلام عليكم. عليكم السلام. اقول لك شنو ما تروح الليلة للمقام؟ اي طبعا ب8 انتظرك، بس خلي اخابر صادق حتى يروح ويانا. يلا ماشي، في امان الله. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ عليكم السلام، هلا صادق. اقول احنا غير اول مرة نزور الامام وبعدين نروح للمقام؟ اي طبعا نزور ونقضي الليلة من المقام، هي الونسه غير هناك. ونسه؟ على كيفك ويانا يابا، هو مو كله دين. يابا الظاهر انتم فاهمين الدنيا غلط. يلا فهمنا. راح يتفلسف براسنا ويخربها للطلعه، مو قلت لكم لا تخابرون صادق؟ يابا هي مو مال شقه وتشمر حكي، انتم تدرون شنو زيارة النصف من شعبان؟ اي زيارة بها ثواب، حالها حال كل زيارات الامام الحسين عليه السلام. وبها فرحه ولاده الائمة، وهاي هم ما ندري بيها. انتم جاوبتوا جزء صغير من السؤال ونسيتوا شغله كلش مهمة، هاي الليلة تاثر على مستقبل حياة كل واحد من عندنا، انتم تدرون اهميتها تجي بعد ليلة القدر؟ اول مرة اسمع هذا الحكي بصراحة. انت شو لك بهالحكي؟ والله امير ما جايب شيء من جيبه، هذا حكي الائمة. على هذا الحكي راح تلاص علينا، واحنا رايحين نفرفر ونتونس. عافية عليك، جبتها من الاخير. تتصور انه رب العالمين يشوفك انت جاي تخربط بهاي الليلة، وامامك المهدي يشوفك وانت تعصي الله عز وجل. شوفوا انتم شلون هذا ايش راح ياثر على توفيقاتكم ومسار حياتكم.